السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم إلى نشرة منتصف الليل من التلفزيون الأردني، نستهلها بأبرز العناوين. جلالة الملك والرئيس الأمريكي يبحثان في لقاء قمة في البيت الأبيض أزمات المنطقة وجهود تحقيق السلام ومحاربة التطرف والإرهاب. وزير الشؤون السياسية والبرلمانية يؤكد أن إعادة القضية الفلسطينية كأهم أولوية عربية يعد إنجازا للسياسة الأردنية بقيادة جلالة الملك. السماح لطلبة الثانوية الذين استنفذوا فرصهم الامتحانية التقدم للامتحان بعدد مفتوح من الدورات. أهلا بكم. عقد جلالة الملك عبد الله الثاني في البيت الأبيض لقاء قمة مع الرئيس الأمريكي دونالد ترامب ركز على الأزمات التي تشهدها المنطقة وجهود تحقيق السلام ومحاربة التطرف والإرهاب. القمة التي سبقها لقاء جمع جلالة الملك وجلالة الملكة رانيا العبد الله مع الرئيس الأمريكي والسيدة الأولى ميلينا ترامب في المكتب البيضاوي تناولت علاقات التعاون والشراكة الاستراتيجية بين البلدين، وذلك في إطار الدور المحوري المهم الذي تقوم به المملكة في المنطقة. قمة أردنية أمريكية عقدها جلالة الملك عبد الله الثاني والرئيس الأمريكي دونالد ترامب في البيت الأبيض، حضرت فيها قضايا عديدة تصدرتها علاقات التعاون والشراكة الاستراتيجية بين البلدين، إضافة إلى أزمات المنطقة وجهود تحقيق السلام ومحاربة التطرف والإرهاب. وتم التأكيد خلال مباحثات جلالته والرئيس ترامب على الحرص على تعزيز التنسيق والتشاور بينهما حيال القضايا ذات الاهتمام المشترك، خصوصا ما يتعلق بجهود تحقيق السلام والاستقرار في المنطقة. المباحثات تناولت الجهود المستهدفة تحريك عملية السلام عبر إطلاق مفاوضات جادة وفاعلة بين الفلسطينيين والإسرائيليين، وصولا إلى إقامة الدولة الفلسطينية المستقلة التي تعيش بأمن وسلام إلى جانب إسرائيل. وركزت مباحثات الزعيمين على الجهود المبذولة لإنهاء الأزمة السورية وتداعيات أزمة اللجوء على المملكة، إضافة إلى ضرورة تكثيف الجهود الإقليمية والدولية في الحرب على الإرهاب ضمن استراتيجية شمولية والتصدي لهذا الخطر الذي يهدد العالم أجمع. وخلال مؤتمر صحفي مشترك عقده الزعيمان عقب لقاء القمة بحضور جلالة الملكة رانيا العبد الله والسيدة الأولى ميلانيا ترامب، رحب الرئيس الأمريكي بجلالة الملك عبد الله الثاني، مؤكدا الالتزام بالحفاظ على العلاقات القوية بين البلدين وعلى تقوية الدعم الأمريكي المستمر للأردن. Your Majesty, thank you for being with us today. Very much appreciated. This is our second meeting since my inauguration, but our first at the White House. Very special place, I can tell you that. I've gotten to know it well. Long hours, very special. It's really an honor to welcome you here today, but before we begin, let me say a few words about recent events. Yesterday, a chemical attack that was so horrific in Syria against innocent people, including women, small children, and even beautiful little babies. Their deaths was an affront to humanity. These heinous actions by the Assad regime cannot be tolerated. The United States stands with our allies across the globe to condemn this horrific attack and all other horrific attacks for that matter. Your Majesty, Jordanians are known for their legendary hospitality, and we will do our very best to be equally gracious hosts. They're also known, however, I have to say this, for their fighting ability
and you are a great warrior, and we appreciate it. Thank you. The historical ties and close friendship between our two countries dates back 3/4 of a century. In that time, the Middle East has faced many periods of crisis and unrest, perhaps never like it is today, however. Through them all, America has looked to Jordan as a valued partner, an advocate for the values of civilization, and a source of stability and hope. I am deeply committed to preserving our strong relationship, which I will, and to strengthening America's long-standing support for Jordan. And you do have tremendous support within our country, I can tell you that. As we know, the Middle East and the entire world is faced with one of its gravest threats in many, many years. Since the earliest days of the campaign against ISIS, Jordan has been a staunch ally and partner, and we thank you for that. Jordanian service members have made tremendous sacrifices in this battle against the enemies of civilization. And I want to thank all of them for their really just incredible courage. So many have been lost, and we pay homage. So many. In King Abdullah, America is blessed with a thoughtful and determined partner. He is a man who has spent years commanding his country's special forces. He really knows what being a soldier is, that I can tell you. And he knows how to fight. The king has been a leader in calling for a plan to defeat ISIS once and for all. And I'm with you on that. We're both leaders on that, believe me. That's what we speak about today, and that is what we are going to do. And it'll be a shorter fight than a lot of people are thinking about, believe me. We've made tremendous strides, as we discussed. As you know, we had a very, very fine delegation come over from Egypt and also from Iraq. And they said more has been done in the last 6 weeks than has been done in years with the previous administration. And believe me, we're going to keep it that way. We will destroy ISIS, and we will protect civilization. We have no choice. We will protect civilization. King Abdullah and I also discussed measures to combat the evil and ideology that inspires ISIS and plagues our planet. In addition, we also acknowledge the vital role that Jordan has played in hosting refugees from the conflict in Syria. We have just announced that the United States will contribute additional funds to Jordan for humanitarian assistance. This aid will help countries like Jordan host refugees until it is safe for them to return home. The refugees want to return home. I know that from so many other instances. They want to return back to their home. And that's a goal of any responsible refugee policy. Finally, as we discussed, to advance the cause of peace in the Middle East, including peace between the Israelis and the Palestinians. And I'm working very, very hard on trying to finally create peace between the Palestinians and Israel. And I think we'll be successful. I hope to be successful, I can tell you that. The king has been a really tireless advocate for a solution. He's going to help me with that and help me at the highest level. And we will be consulting with him very closely in the days ahead. King Abdullah, I want to take this opportunity to thank you for your partnership. Working together, the United States and Jordan can help bring peace and stability to the Middle East and, in fact, the entire world, and we will do that. Thank you very, very much for being with us. Thank you. وأعرب جلالة الملك عن سعادته بلقاء الرئيس ترامب وعن تقديره للعلاقات الوثيقة التي تجمع الأردن والولايات المتحدة الأمريكية.
Mr. President, thank you for such a kind and warm welcome to the White House. I fondly remember the meetings we've had many years ago and more recently several months ago. You've always been a generous host and have always looked after us. We are very delighted with the way the discussions have gone so far, and we're delighted to be here in such a wonderful setting and such a beautiful day, which I think is a tremendous mark of how we are going to move into the future. We've had a very good round of talks today, and I'm looking forward to continuing these discussions later on in our meetings after the press conference. What I do want to say is how much we deeply appreciate the close relations we have with the United States, with you, Mr. President, and with the American people. This is a strategic partnership that we keep very close to our hearts, and it is a partnership on so many levels that we will continue, I think, with the frank discussions that we had today to improve on as we face the challenges of the future. And I am very delighted for your vision, your holistic approach to all the challenges in our region, and to the dedication of your team in being able to translate your policy into actions successfully, hopefully, as we move forward. The challenges we face today are many and not exclusive to my region, as I've just mentioned. They are global, and particularly the threats to global security. Terrorism has no borders, no nationality, no religion, and therefore joint action with a holistic approach, as I had just mentioned, Mr. President, is crucial. I am very delighted that you have the vision to be able to move in that direction, and I think that the world will be in a very good place as we move with all these challenges ahead. No doubt, with all the challenges that we face in the world, the role of the U.S. is key to all the issues that we have around the world. But it's not just the fact that we should expect the United States to do all the heavy lifting. The heavy lifting has to be done by all of us in the international community to support the United States in being able to translate that vision into the right direction. So there's a lot of responsibility for all of us in the international community to support the President, the administration, and the American people to bring brighter days to all of us. We are very encouraged with the President's determination to support Arab and Muslim states in their fight against terrorism. But it is not only the fight of terrorism inside of our societies, but we as Arab Muslim states standing behind the international community in being able to defeat this international scourge. In Syria, we need a political solution that ends the conflict in the country and preserve its unity and territorial integrity. As the President mentioned, the issue we discussed was the Israeli-Palestinian conflict, which is essentially the core conflict in our region. And the President's early engagement is beginning in bringing the Palestinians and Israelis together has been a very encouraging sign for all of us. And I think, sir, it was that initiative that allowed us at the Arab Summit last week to extend through the Arab Peace Initiative the message of peace to Israel, which we all hopefully will work together to make that come about. All Arab countries relaunched the Arab Peace Initiative, I said last week. It offers a historic reconciliation between Israel and the Palestinians, as well as all member states of the Arab League. It is the most comprehensive framework for lasting peace, and it ensures statehood for the Palestinians, but also security, acceptance, and normal ties for Israel with all Arab countries and hopefully all Islamic countries. So we appreciate your commitment in all these issues where others have failed. You'll find a strong ally in Jordan in supporting you in all your policies. And if I may just say, as you have on Syria and the gas attack, unfortunately, as you and I both agree, this is another testament to the failure of the international diplomacy to find the solutions to this crisis. But I believe under your leadership, we will be able to unravel this very complicated situation. This has been ongoing for 7 years now, has descended into proxy wars from different parties with dubious agendas. But at the end of the day, as you pointed out, Mr. President, it's the civilians, women and children that are paying the heaviest price. This is happening on our watch, on our conscience, as well as the global community. And I know the passion and emotion that the President has expressed in how this should not be tolerated whatsoever. This threshold of inhumanity and savagery that are being crossed every day is something that I know the President will not allow to happen wherever it may be, and I fully support and endorse the President in this issue. So I want to thank you, sir, because you have the outlook of looking not just at the Syrian challenges, but that of Iraq, Israel, Palestine, Libya, and everything that is in our region. So I think your message to all of us is a message of hope.
And that's what I take away from this conference. And I thank you for all what you have done so far and all that you will do, sir. وردا على السؤال حول كيف يمكن أن تساعد مخرجات القمة العربية الولايات المتحدة في سياستها لدفع المفاوضات بين الفلسطينيين والإسرائيليين، قال جلالته إن مبادرة السلام العربية جاءت بحل لا لبس فيه يقدم السلام للإسرائيليين ويجعلهم يشعرون بأنهم مقبولون في المنطقة. وأضاف: ومن أجل أن نتمكن من دعم جهود الرئيس لجمع الطرفين معا، أود أن أذكر بأنه منذ البداية كان هناك انخراط من قبل الرئيس ترامب وفريقه مع الفلسطينيين والإسرائيليين. إنه الصراع المركزي في المنطقة، والرئيس وفريقه يعملون بهذا الخصوص، ومهمتنا أن نعمل بشكل مكثف. فالعرب مستعدون لعمل ما يستطيعون لجمع الفلسطينيين والإسرائيليين معا. وفي رد جلالته على سؤال آخر حول مستقبل الحرب على الإرهاب بعد الرقة، قال جلالته: لقد شهدنا مكاسب كبيرة على الأرض في الرقة والموصل. وقد أشار الرئيس إلى صعوبة أن نحدد أوقاتا، فمن الصعب التكهن بذلك في ساحة القتال، فهذا الأمر يتطلب المرونة، ولكنني أعتقد أن النصر يتحقق في الميدان. ولذلك فإن الإرهابيين في حركة دائمة في العراق وسوريا، وعلينا أن نكون متأكدين من أن خططنا تواكب تحركاتهم التي تتعدى حدود منطقتنا وأماكن أخرى. وأضاف جلالته: بحثت مع الإدارة الأمريكية النهج الشمولي لمحاربة الإرهابيين أينما كانوا، وأعتقد أن التوصل إلى فهم بأن الإرهابيين لا يحترمون الحدود ولا الأديان ولا الشعوب يتطلب منا أن نحاربهم ضمن نهج شمولي، وهو ما تحدثت عنه مرارا. وكان جلالة الملك التقى في واشنطن وزير الدفاع الأمريكي جيمس ماتيز، حيث تناول اللقاء آليات تعزيز التعاون العسكري والدفاعي بين البلدين والدعم الذي تقدمه الولايات المتحدة للأردن في هذه المجالات. وركز لقاء جلالة الملك مع وزير الخارجية الأمريكي ريكس تيلرسون على جهود تحريك عملية السلام، حيث أكد جلالته أهمية إعادة إطلاق مفاوضات جادة بين الفلسطينيين والإسرائيليين استنادا إلى حل الدولتين ومبادرة السلام العربية. اللقاء تناول أيضا مستجدات الأزمة السورية والجهود المستهدفة تثبيت وقف إطلاق النار بالتوازي مع العمل للتوصل إلى حل سياسي للأزمة من خلال مسار جنيف. كما جرى بحث الأوضاع على الساحة العراقية وجهود دعم الاستقرار هناك، إضافة إلى جهود الحرب على الإرهاب وعصاباته. وخلال لقاء جلالته مع مستشار الأمن القومي الأمريكي هيربرت ماكماستر، جرى استعراض أوجه التعاون بين البلدين الصديقين خاصة في المجال الأمني. كما تم تناول التعاون الاستراتيجي بين الأردن والولايات المتحدة في إطار الجهود الإقليمية والدولية في الحرب على الإرهاب. جلالته كان استهل زيارته للولايات المتحدة الأمريكية بلقاء الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي في إطار تنسيق المواقف والتشاور المستمر بين الأردن ومصر حيال مختلف القضايا الإقليمية. وبحث جلالته مع الرئيس السيسي الذي كان التقى الرئيس الأمريكي المساعي والتحركات إقليميا ودوليا لإعادة إطلاق مفاوضات جادة وفاعلة بين الفلسطينيين والإسرائيليين. هنا في البيت الأبيض، حيث احتضن لقاء القمة بين جلالة الملك والرئيس الأمريكي، تفتح صفحة جديدة في علاقات التعاون الاستراتيجية والتاريخية بين عمان وواشنطن، العلاقات التي ميزها على مدى عقود الحرص المشترك على تنميتها وتطويرها وفق ما يخدم الشعبين والبلدين الصديقين، فيما وضع جلالة الملك الإدارة الأمريكية أمام مسؤولياتها إزاء تطورات الأحداث السياسية في المنطقة وما تنذر به من مضاعفات على الأمن والسلم والاستقرار العالمي. من البيت الأبيض، عماد الرقاد، التلفزيون الأردني، واشنطن. وضمن الزيارة التي يقوم بها جلالة الملك عبد الله الثاني إلى الولايات المتحدة الأمريكية، زارت جلالة الملكة رانيا العبد الله أمس مدرسة أكاديمية أكسل الحكومية في واشنطن العاصمة، ترافقها السيدة الأولى ميلانيا ترامب. وانضمت جلالتها إلى جلسة حوارية في مكتبة المدرسة بحضور سيدة أمريكا الأولى ووزيرة التربية والتعليم الأمريكية ومديرة المدرسة، وشارك فيها عدد من الطلبة والأهالي وأعضاء الهيئة التدريسية وأدارتها المديرة التنفيذية للمدرسة ديبرا لوكهارت. واطلعت جلالتها على نشاطات مدرسية لطلبة الصفين السابع والخامس شملت تدريس الفن والعلوم بطرق تفاعلية. وتضم المدرسة 672 طالبة من مرحلة الطفولة المبكرة إلى الصف الثامن، وتقدم عددا من البرامج الخاصة والفن الإبداعي. وعلى شرف جلالة الملكة رانيا العبد الله، أقامت السيدة الأولى ميلانيا ترامب مأدبة غداء في البيت الأبيض.
هذا وقد أشادت الحكومة الفلسطينية بجهود الملك عبد الله الثاني عقب اجتماعه مع الرئيس الأمريكي دونالد ترامب لحل القضية الفلسطينية. وصرح مستشار الرئيس للشؤون الخارجية الدكتور نبيل شعث أن جلالة الملك حمل رسالة فلسطينية موحدة لحل الصراع الفلسطيني الإسرائيلي وإقامة الدولة الفلسطينية وعاصمتها القدس الشريف. لقاء القمة الذي جمع جلالة الملك عبد الله الثاني في البيت الأبيض مع الرئيس الأمريكي دونالد ترامب سلط الضوء على أحداث المنطقة العربية وعلى رأسها القضية الفلسطينية والمفاوضات المتوقفة منذ نيسان عام 2014. هناك رسالة موحدة حملها جلالة الملك عبد الله إلى الرئيس ترامب، وكانت الرسالة الأولى المبنية على ما تم الاتفاق عليه في هذه الجلسة الثلاثية وفي مؤتمر القمة اللي كان مؤتمر هام وواضح بكل أبعاده. لذلك ما قاله جلالة الملك للرئيس ترامب، ما قاله في اللقاء الصحفي بعد الاجتماع مع الرئيس ترامب يعبر عن الموقف الفلسطيني ويعبر عن الموقف العربي الذي خرج من قمة البحر الميت. جلالة الملك عبد الله الثاني هو شريك ووسيط وضامن وظهير للفلسطينيين، وبالتالي نعول على دوره كثيرا، دوره اللي يتميز بالمصداقية والموثوقية بالنسبة للمجتمع الدولي وبالنسبة لنا كفلسطينيين أيضا. بالتالي نعول على دوره الكبير. فيما يرى الشارع الفلسطيني أن قضية فلسطين ستبقى قضية الأردن الأولى، شاكرين جلالته على جهوده في حل القضية الفلسطينية. الملك عبد الله حفظه الله دائما مولي اهتمام خاص للقضية الفلسطينية ودائما قائم على مساندتها. احنا بحاجة كثير لدعم جلالة الملك في هذه الظروف الآتية العصيبة اللي بتمر على أبناء شعبنا، ومنقدر جهوده، وإن شاء الله يا ربي السلام العادل والشامل بعم بالمنطقة. ومن جهتها أشادت الإدارة الأمريكية في الجهود التي بذلها جلالة الملك عبد الله الثاني من أجل تحقيق السلام بين الفلسطينيين وإسرائيل، آملين أن يعم السلام في المنطقة العربية. كانت وما زالت القضية الفلسطينية إحدى أهم محاور النشاط السياسي والدبلوماسي لجلالة الملك عبد الله الثاني، واستحوذت على اهتمامه وكانت محور خطاباته في جميع أنحاء العالم وخاصة في عواصم صنع القرار. من مدينة رام الله المحتلة، فرح زحالقة، التلفزيون الأردني. أكد وزير الشؤون السياسية والبرلمانية المهندس موسى المعيطة أن إعادة القضية الفلسطينية كأهم أولوية على أجندة الزعماء العرب والرأي العام الدولي يعد إنجازا للسياسة الأردنية التي قادت مؤتمر القمة العربية برئاسة جلالة الملك عبد الله الثاني. وقال خلال لقائه اليوم في مبنى الوزارة عددا من أمناء الأحزاب السياسية إن الأردن نجح بإعادة الزخم للقضية الفلسطينية، وأن الحديث عن فكرة حل الدولتين على أساس حدود 4 حزيران عام 67 أمام الأمين العام للأمم المتحدة ورئيس الاتحاد الأوروبي وممثلين عن الدول العظمى في القمة العربية هو نقطة تحول تحسب للدبلوماسية الأردنية التي يقودها جلالة الملك. شهد الحضور في نجاح مؤتمر القمة الذي عقد في عمان بجهود جلالة الملك وفي التأكيد أيضا جلالة الملك على قضية مكافحة الإرهاب، والتأكيد ما نتج عن مؤتمر القمة بجهود جلالة الملك في قضية حل القضية الفلسطينية لا يمكن أن يكون إلا بحل الدولتين، وهذا تأكيد مهم جدا. وأيضا بعض القضايا المتعلقة في قضايا الأحزاب السياسية الخاصة، وسوف تعقد اجتماع أيضا دورية مع لجنة الأحزاب السياسية الذي رأسها أمين عام وزارة الشؤون السياسية. وافق مجلس التربية والتعليم خلال جلسته التي عقدها برئاسة وزير التربية والتعليم الدكتور عمر الرزاز على المقترح المقدم من لجنة الامتحانات العامة في الوزارة بالسماح لطلبة الثانوية العامة التقدم للامتحان بعدد مفتوح من الدورات دون أن يستنفذ حقه، حيث يستطيع الطالب التقدم لأي مبحث مطروح في برنامج امتحان شهادة الدراسة الثانوية العامة لأي دورة امتحانية تعقدها الوزارة ولأي فرع من فروع التعليم المطروحة من قبلها، وذلك ابتداء من الدورة الشتوية للعام الدراسي القادم. وأكد المجلس على أهمية تطوير امتحان الثانوية العامة وإتاحة الفرصة للطلبة للتقدم للامتحان لعدد مفتوح من المرات، مؤكدين أهمية تعديل التشريعات والتعليمات الناظمة لامتحان الثانوية العامة وبما يتوافق مع هذا المقترح.
صرح النائب العام لمحكمة أمن الدولة العميد القاضي العسكري زياد العدوان أن النيابة العامة قد فرغت من إعداد قرار الاتهام للمتهمين في أحداث قضية الكرك الإرهابية، وعددهم 9 إرهابيين إضافة إلى 2 فرين من وجه العدالة، والتي وقعت أواخر كانون الأول من العام الماضي، وأدت إلى استشهاد وإصابة عدد من ضباط وأفراد الأجهزة الأمنية. وبين العدوان أنه تم توجيه 19 تهمة للإرهابيين في هذه القضية، تراوحت بين القيام بأعمال إرهابية أفضت إلى موت إنسان بلا اشتراك، والقيام بأعمال إرهابية باستخدام أسلحة وذخائر بالاشتراك، والقيام بأعمال إرهابية ألحقت أضرارا بمنشآت عامة، وتصنيع وحيازة مواد مفرقعة بغرض القيام بعمل إرهابي بالاشتراك، والمؤامرة بقصد القيام بأعمال إرهابية وحيازة أسلحة وذخائر، واللحاق بجماعات مسلحة وتنظيمات إرهابية. في الختام هذا تذكير بأبرز عناوين النشرة. جلالة الملك والرئيس الأمريكي يبحثان في لقاء قمة في البيت الأبيض أزمات المنطقة وجهود تحقيق السلام ومحاربة التطرف والإرهاب. وزير الشؤون السياسية والبرلمانية يؤكد أن إعادة القضية الفلسطينية كأهم أولوية عربية يعد إنجازا للسياسة الأردنية بقيادة جلالة الملك. السماح لطلبة الثانوية العامة الذين استنفذوا فرصهم الامتحانية التقدم للامتحان بعدد مفتوح من الدورات. إلى هنا نشرة منتصف الليل من التلفزيون الأردني، هذه أجمل تحية وتصبحون على خير.